السلام عليكم شباب بنات. اليوم يعني ذا فيديو طبعا بعيد عن التصميم، برنامج حلو حبيت افيدكم به، اللي هو اسمه هذا البرنامج ال blue light filter. راح اوضح لكم هذا عمل هذا البرنامج. هذا البرنامج طبعا يقلل الحدة مال الضوء، يعني ما يخلي الضوء الهاتف انه يأذي العين. طريقة عمل هذا البرنامج، تدخل على البرنامج، هذا البرنامج هاي الواجهية مالته، عندك هاي ال off، هاي ال on، هاي التشغيل مالته، هاي تقدر تقلل الحدة مال الضوء الساطع يعني مالت الهاتف بهاي الطريقة. وهاي من هنا هاي تضغط هنا الاختيارات، عندك هاي الوان، يعني عندك هذا اللون يعني انه العين ترتاح له، انت حسب يعني راحتك على الاضاءة. هذا لون ثاني، وهذا لأن الالوان خلي هذا تقدر تخليه بهاي الطريقة، وتقدر يعني تستخدم هذا اللون. احنا يعني هو خليه 25 او 30 هاي الطريقة. بهاي الطريقة يعني ما راح تتعب عينك يعني من خلال استخدام الهاتف يعني ساعات طويلة، وتقدر من هنا تطفيه الشغلة بأي وقت انت حسب ما يعجبك. طبعا هاي يعني برنامج الاستخدام يعني بالليل مرات يعني يصير الضوء مال الهاتف يعني قوي، يعني من طفي الإنارة مال الغرفة أو فتقدر تستخدم هذا البرنامج. رابط البرنامج راح أخليكم إياه أسفل الفيديو اللي يحب ينزله، وأتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الشرح. تحياتي لكم، عمر جار.